تقوم بتفعيل ميزة الديناميك إسلاند على الأندرويد. هذه الميزة الموجودة على أجهزة الآيفون التي أضافتها أبل مؤخرا. هذه سوف تكون ميزة رائعة بتطبيق سهل وبسيط بطريقة سهلة. كل ما عليك هو فعله هو أن تتوجه إلى جوجل بلاي، وأيضا سوف أضع لك الرابط أسفل الفيديو لكي لا تتعب كثيرا. سوف تدخل مباشرة إلى هذا التطبيق. هذا هو التطبيق. لمن لم يشتغل معه الرابط يمكنك كتابة اسم التطبيق، وهذا هو شعار التطبيق. سوف تقوم بتحميل التطبيق، وبعدها سوف تدخل إلى التطبيق من هنا. أنا سوف أحذف التطبيق وسوف أعيد تثبيته لكي أريكم كيف يعمل التطبيق. فقط ننتظر قليلا. هكذا لقد قام التحميل. ننتظر. بعض الخطوات البسيطة يمكنك فعلها لكي تشغل هذا التطبيق. اضغط على هذا next. ثم أولا يجب الضغط هنا لكي تعطي التطبيق صلاحية أن يشتغل فوق التطبيقات. ثم تدخل تبحث عن التطبيق اسمه دايناميك إسلاند. تقريبا هذا هو التطبيق. سوف تعطيه الصلاحية لكي يشتغل فوق التطبيقات، ثم تعود مباشرة من هنا، ثم تضغط على ثاني خيار، يعني تعطيه صلاحية النوتيفيكيشن أو الإشعارات، ثم تعطيه الصلاحية. هذا هو التطبيق. نضغط على allow، ثم نعود، ثم نختار الخيار الثالث. نعم، نضغط عليه، نضغط next، ننتظر، ثم نبحث عن هذا الاسم الأخير install service، ثم نختار هذا هو التطبيق ونعطيه yes هنا، ثم نضغط OK. وهكذا قد أتممنا عملية تثبيت التطبيق وتفعيله على الهاتف. ثم اضغط هنا done، يعني انتهى. نعم، هنا كما ترى في الأعلى. وإذا أردت تخصيص تكبير الأيقونة التي تظهر أو تصغيرها أو تنزيلها إلى الأسفل أو رفعها إلى الأعلى على حسب النوتش عندك أين يوجد، يمكنك أن تخصص ذلك من هذا الخيار وتضغط عليه، وتبدأ هنا بتخصيص الزر، هذه الأيقونة التي سوف تظهر من هنا. من هذا الخيار سوف تخصصها، وهنا سوف تبدأ بالتحريك. انظر كيف تتحرك. أنا سوف أحرك بشكل عشوائي. هنا أيضا كيف تتحرك على حسب النوتش عندك، على حسب مكان النوتش في هاتفك. وإلى هنا هذا كل ما يوجد في التطبيق. سوف أضع لكم رابط التطبيق في أسفل الفيديو، ولا تنسوا من زيارة قناتنا في التليجرام. سوف نضع لكم فيها المزيد والمزيد من التطبيقات. وإلى اللقاء في فيديو قادم، وشكرا على المشاهدة.